اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني، إنك أنت الغفور الرحيم. أغيب وذو اللطائف لا يغيب، وأرجوه رجاء لا يخيب، وأنزل حاجتي في كل حال إلى من تطمئن به القلوب، فكم لله من تدبير أمر طوته على المشاهد الغيوب، ومن كرم ومن لطف خفي، ومن فرج تزول به الكروب. وما لي غير باب الله باب، ولا مولى سواه ولا حبيب.